عليه. بنت من بناتنا كانت بتقول أمس إنها بتحب شاب بقالها 7 سنين وتقدم إلى آخره. أنا أذكر أنني أجبت عليها وقلت يا أخواتي ما فيش حاجة اسمها يعني إن بنت تحب شابا قبل أن ترتبط بارتباطا شرعيا. هذا لا يجوز في ديننا ولا في دين نبينا صلى الله عليه وسلم. يعني بكل أسف يعني استطاع الإعلام الذي لا يرقب في المؤمنين إلا ولا ذمة أن يقدم الخيانة على أنها الحب. يعني مسلسل 30 حلقة في الخيانة باسم الحب، والبنت مسكينة أو الزوجة مسكينة تفلتت من القيود والضوابط وراحت تحب الرجل الثاني في الحرام لأن زوجها قصر في حقها. هل معنى أن يقصر الزوج في حق امرأة أن تذهب لتحب رجل آخر في الحرام؟ هذا لا يجوز يا إخوة ويا أخواتي، لا يجوز في دين الله تبارك وتعالى. بل الحب الحقيقي حبك لزوجك الذي يعقد عليك عقدا شرعيا صحيحا. والحب يأتي بالعشرة وبالمعاملة. يعني الآن غرس في قلوب بناتنا وأخواتنا إنه ما ينفعش أرتبط بإنسان أنا ما بحبوش. الحب لا يأتي إلا بالمعاملة ولا يأتي إلا بالعشرة. ما دام قد تقدم إليك شاب فاضل خلوق مهذب مؤدب يحافظ على الصلاة فهذا لا ينبغي أن نرده. إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه.